الواد يا والواد الواد خايفة من حملاته. انا مش فاهمين شكليتي ونتي كتجري جيتي لهاد القنت، مالك؟ علاش درتي تصويرتك في ال profil؟ هنا تصويره. التصويره اللي دايرة في ال profil اللي دايرة فيها ما فهمتش علاش دايرة التصوير. شحال دويت معاك انا؟ شحال دويت معاك؟ ورا الواتساب عندي غير العائله، الله يهديك، واش شوية لاباس؟ واش الواتساب؟ الواتساب فيه اش قلت عائلتي. لك انا في الاول؟ اش قلت لك انا؟ كي واتساب كي فيسبوك كي عالم كي ما ديريش تصويرتك، ديري مشه، ديري ورده، ديري بقرة، ديري اي حاجة في داك ال profil، ما ديريش تصويرتك. واش دويت معاك على هادشي انا ولا دويت؟ ايه، ولكن راه كيبان لي ماشي شي حاجة اللي تحتاج تهضر عليها اصلا. واتساب راه عندي غير امي والعائلة وصافي هادشي. راه الا سكت لك على التصويره غدا ديري فيديو، ولا سكت لك على فيديو غدا ديري story كتشطحي فيها. راه كنعرفكم نتوما العيالات، حاجة اللي دويت معاك عليها من الاول شرطت عليك ما خاصكش فاهمين الشروط ديالي هما اللي خاصك تطبقي. واش انا شرطت شي حاجة ما صدقتيهاش؟ ها بتقلبي على الصداع سنة، بتقلبي على المشاكل. لا، دير بالك. دابا جاوبيني، واش بغيتي المشاكل؟ ما بغاش مشاكل. وعلاش درتي التصويره؟ عادي، شي تصورت ورا عجبتني وحطيتها، ما نويتش شي نيه خايبة ولا قصدت ندير شي حاجة انا اصلا. واش نبقى نعاود معاك في الهضرة انا؟ وصافي اذا درتها غنحيدها، فين كاين المشكل؟ قول وما لي. ديريهاش من الاول، ما ديريهاش، ما تفكريش انك ديريها. وانتي في راسك شي كون ما كنتش انا جارك للجنب بحال ما كنت شادت لك، بحال كنت شادت لك، علم الله شنو ديري انتي في راسك. اش غندير كاع في ملك الله؟ اش غندير؟ ما كون راك من صحابات كبيسه وكبيسه، كون كنت طالق لك انا نقول لك كيعجبوك هذوك كبيسه وكبيسه، ها كيدخلوا فلوس هذوك. كيدخلوا فلوس في راسك. انا نقول لك واحد الحاجة، شتي انا ديك l'application تيك توك حيدت انا باش ما يطلعوش لي دوك كبيسه. دابا انت محيد تيك توك؟ اش غندير بيه انا؟ من الاحسن. حتى انا ملي كندخل كنلقى بنادم كيطلب تمايا وعيالات برجال تما جالسين كيشطحوا كيطلبوا كيطلخوا وجههم بالبيض وبال signal. اش ماشي شي ديك اللي كتفق هي وراجلها بانهم ضاربين ومضاربين. حتى هذاك ماشي راجل هذيك. وراه كاع الرجال واقفين مع عيالات. ماشي راجل هذيك. لا الراجل ديال كويكو. انا دابا الراجل اللي بان مع مرته في تيك توك ماشي راجل. ماشي راجل. ودابا حنا وياك في العرس. تتفرجي فهمتي؟ لا دازو شي حاجة كانت في اليوتيوب اشهارات وصافي. لا هادو اللي تندوي عليهم تتفرجي فيهم والله ونحسبك شي ندخل لك تتفرجي فيهم هرس ديال مو داك التليفون داك حبير. مالي خويا مالك؟ ما تابعني. ودمي سخون انا، دمي سخون انا خايب. ما داير لحية اللي غنقول اخواني وصافي. شنو نبقى نغني لك؟ صافي ماشي شي كلمات راه قلتهم لك. صافي. ما تقلبي على الصداع والمشاكل راه غندخلوا ليه. ما باغاش. يلا هني هذا الموضوع. هو خويا غبرتي 10 ايام وجاي داير بحال هكا، الصحة بقى تما. ياك. كنضحك معاك، كنضحك معاك صاحبي، انت كلشي عندك بالجديه وكلشي بالغوات. ما نضحكش معاك، وقال حتى الراجل والمراة يكونوا جالسين بيناتهم ما يضحكوا ما وكان يهضروا. غير انا على مرتي. هو سيدي من حقك، عادي جدا. دابا راه جالسة انا وياك معانا حتى واحد. نوضي حيديها. حيدتها. لا نوضي حيديها، نوضي حيديها، نوضي حيدتها، نوضي حيديها. ودابا خليني جالسة معاك صافي اخويا، الله يعاونك. قول لي بغيتينيش نجلس معاك؟ هادشي عاد صواري واش داير ليا؟ ويلي وساق ليا الخبر راني غادي نولي نحل live. اش غندير معاه؟ لا لا هادشي راه بزاف. خشيت انا من حقي ندير تيك توك بحالي بحال كاع البنات، مالي مالي هو معقد هادشي. في الاول نهار يشوف الفلوس داخله ولا باقي يهضر انا وهادشي. امي جابك الله نيت نهضر معاك في واحد الموضوع. الله سمعيني مزيان. انا الخدمة راه غادي يصيفطوني لطنجه. هي ياك. هي غادي انت وليداتي. غدا ان شاء الله. سمعيني، ردي معايا بالك. انا راه البال، قول وليدي. دير البال، دير البال، ديك البرهوشه، ديك البرهوشه خاصها ما تخرجش. راك عارفه امي راه كبرت دابا. انا عارفه وليدي، ما نخليهاش تخرج، ويلي غير تخرج. والمراة عندي مالها؟ بحال كاينه هادشي. وليدي يا وليدي كتوصيني انا على مراتك وعلى اختك، راه صافي راه هما في عينيا. لا نوصيك امي، لا نوصي ما تقتل ما تحيد. يا وليدي انت اللي غتوصيني يا وليدي. لا نوصيك امي، علاش ما نوصيكش؟ حيت تي مرا دابا وهما باقيين صغارات راه يلعبوا عليك. لعبوا عليا؟ يا لعبوا عليك امي، راك ما بقيتيش، راك انت دابا ماشي بنت هذا الوقت هذا. هذا الوقت هذا الوالدة راه كاين تيك توك وكاين الفيسبوك وكاين الفيديوهات وكاين السوشيال ميديا وكاين بزاف ديال انت راه وقتك انت راه ماشي بحال دابا. فاهميني؟ انت راه دازتي في وقت الغفلة امي، دابا راه وقت اخرى، دابا راه وقت الشوهه، دابا راه تا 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 تمشي تشوه. عارفه وليدي، صافي كون هاني. راه انا راه شوف البال. واش في راسك الواحد راه ساد على بنته في الدار وهي راه مساليه العالم كامل. كتهضر مع السواعده وتهضر مع التوانسة وتهضر مع ويلي. كلشي، كلشي ولاو تيديروا في التليفون. انت. ايوا اش نقول لك، اش نقول لك، ردي بالك، ردي بالك من التليفون، ردي بالك من كلشي امي، انا راد بالي راه البق ما يزهق. صافي غنرد لهم البال، اللي شتا هازه هاكاك. شي portable نحيدو لها من يديها. هاكاك. يلا. صافي. صافي كون هاني. إيه. وانت وليدي عندك تمشي وتنسانا وتقول كاين صافي. شي عاد تنسى. ها؟ كاين شي عاد تنسى. مرة مرة عيط، مرة مره. وشحال غتبدا تجلس تمايا؟ ونقدر نجلس 20 يوم، نقدر نجلس 15 يوم على حساب خدمه. وبعدا ماشي بزاف، انا خلعتيني كتصحابي تقول لي 6 شهور 8 شهور. لا لا. آه، بزاف. والحمد لله من 15 يوم راه دغيا غاجو السبوت، هاد السبت الاول والسبت الاخر غتجي. ان شاء الله. ان شاء الله. سير وليدي الله يرضي عليك. آمين. سير وليدي الله يوصلك بخير ان شاء الله. امين. انا مفرشه لك الرضا. عرفتي شوف، جمع لي داك السلو ديري ليا في السوبيره. اي انا عارفه تا الشباك يا عزيزه عليك راه جامعه. يلا نوضي. سير الله يرضي عليك وليدي. وهادشي اللي قلت لك يبقى بيناتنا. ويلي وانا دريه صغيره. ايوا صافي. ايوا الشيطان دري. صافي، مسكينه الوالدة نية. هاجر، ها قولي لي واش ما عييتيش من هاد التليفون نهار كامل وانتي هازه تطلعي تتهبطي تطلعي تتهبطي؟ ها؟ قهرتيني يا ما، عاوتاني جيتي. وشنو بنيتي انت؟ هذيك القراية اش درتي بها دابا؟ صافي شديتي الدبلوم حطيتيه ديكور غنبقاو نتفرجوا فيه؟ ها ما تقولي نمشي نقلب على خراسي، نمشي نقلب على خدمه. عييتهم عييتهم ما نقلب، عييت ما ندير، راه ما خليت ما درت، راه اللي في جهدي درتو. انت اش درتي يا بنيتي؟ ونهار كامل وانا كنوض نلقاك هازه واش ال portable. بغيتيني نوض ندير؟ نوض نخرج؟ وسيري قلبي بنيتي، سيري دفعي السيفيات، عطا الله الشركات، عطا الله تمشي للمرجان، تمشي للشركات في عين السبع، تمشي للمدينه. سيري يا بنيتي راه عطا الله المكاتب، عطا الله بزاف د الحوايج. يا قريتي تساليتي ها؟ امي راه والله يا امي لا اللي في جهدي راه كنديرو، راه والله ما خليت فين دفعت، ما خليت فين مشيت، او راك عارفه شنو كاين امي. اشنو دابا؟ عييت. غنبقاو؟ رجلي دفخوا ليا بالمشيان. وانا نهار كامل نشوفك في الدار، امتى خرجتي؟ واقيلا كنكون ناعسه انا ولا شنو؟ الله يهديك يا بنيتي، الله يهديك. واش كتكذبي عليا؟ انا ميمتك، رانا ميمتك زعما. امي ها باش نقول لك شي انا كنقلب على الخدمه، فاش كنمشي راه كنمشي على الصباح على النبوري، انت راك باقا خامره، انت راه ما سايقه الدنيا اخبار. سيري سولي مرت ولدك راه هي تقول لك اشنو كاين، راه هي كتفيق الصباح وتعاد تشوفني اشنو كاين. سيري سولها راه هي اللي غتقول لك اشنو. واش همتيني بنيتي وقهرتيني؟ ما كاين زعما شي سؤال عطيته لك وما جاوبتيليش عليه دغيا بق. الله يهديك، هذا راه مصلحة ديالك. انا راه ما عندي حتى شي حاجة في هذا الشيء كاع، هذا الرباح هذا ما عنديش. ولكن بنيتي كنقول لك نوضي قلبي على خدمه، ما حدك صغيرة راه غتبقاي هنا وتولفي الجلوس، صافي مشيتي فيها. امي والله الا طبختي لي راسي بهاد الهضرة هادي يوميا يوميا يوميا، نفس السيناريو نفس السيناريو كيتعاود، نفس السيناريو كيتعاود. اري ليا امي، جبتي لي لقيتي لي شي خدمة اري ليا، العيب والعار عليا الا ما قلتش لك سيري ولا اري نمشي لها. اما راه كتزيدي فيه وحق الله. ياك بنيتي انا اللي نمشي نقلب لك دابا على خدمه؟ ما حشمتي ما راعيتي؟ ها قد هكا نوض نقلب لك انا على خدمه؟ اش يقولوا امها جاية تقلب لها على خدمه؟ اشنو زعما انت زحافة؟ الله يهديك الله يهديك، نوضي توقضي. اويلي ما البنت فاطمة، ها ما البنت فاطمة خدمات. اما واخا. كتبقاي ديري على هضره بنادم وعلى مالا دابا؟ الله يهديك اما والله. واخا حنا درنا بنت فاطمه، بنت خديجة حتى هي مالها لقات الخدمه؟ ها؟ انت كتشوفيها. وبنت حليمة، يلا نزيدو تا بنت حليمة هذيك، يلا مالهم كلهم لقاو الخدمة تاعك انتيا. اويلك كحلة على وعدك، نوضي نوضي خليني نمشي بالمرة، فقستك راه هنا كاع ما بغات دوز ليا. سيري اما الله يهديك سيري، عييتيني وطبختيني بهاد الهضرة يا اختي، ما عرفتش من حل غندير معاك. مالك خالتي؟ كنسمع غواتك انت وبنتك، مالك؟ وقهراتني يا بنيتي، شهماتني، ما بغات تمشي تقلب على خدمه، ما بغات دير حتى حاجه، نهار كامل هازه داك ال portable، طلع نزل طلع نزل نهار كامل وما عيات ما تسرحات. شوفي نقول لك واحد الكلمه، هادشي بنتك انا اللي عاقبة، انا راه مع واحد خاينه عمر واقف في راس الدرب حاضي اللي غادية واللي جاية. ها ويلي. ايوا انت ما تقولي لها والو، حيت لو فاتك قلتي لها شي ويلي. حاجة غنوليو ما مزيانينش والدريه تخرج لينا من يدينا، نضربوا انا وياك غا تحت من الدص كي كيقولوا ليها، تنعرفوا اشنو في راسو هاد خاينه هذا واش منو ولا داك منو. ويلي بنت الحرام، ها ويلي كنقول لها نوضي تقلبي على خدمه، ياك ما هو كيقول لها جلسي في الدار ما تخدميش. هو راه داك ها ويلي. الحكام صافي داك ها ويلي. الحكام خاوي. ها ويلي قرات، ويلي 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 شحال خسرت عليها وشحال قريتها، شحال خسرت عليها سنة، كلشي كان دم جوفي دم جوفي خسرت عليها، باش قلت زعما تقرا وتخدم وترد البال راسها وتكون همه وشان، ولات جالسة ليا في الدار. هو راه هو اللي قال لها جلسي في الدار، هو اللي يقول لها ما تبقايش تلبسي، هو وانت اللي وريه تيقول لها ليا وانت وريه ليا. وانا نمشي لمو ناكلو بسناني ونمشي ضمو من داك الشعر ونهبطو، عوريه ليا شكون هو. انا لا شبيتي انتي، انا حالفه عليه الا فات ما عطات تيساع غادي نمشي ندير ليه الشوهه تما، وتا لا اقتضى الحال وما بغاش يجمع راسو غنقول للسيمو هبط ليه يندمو. يا بنيتي عندك تقول هاد السيمو يصدق ضربو شي ضربه ويموت لي في يدو ويولي ولدي غادي للحبس. انا ما نقولش للسيمو دابا. ها بنيتي. انا تنقول لك حتى نمشي ليه وما بغاش يجمع راسو وما بغاش يعطي التيساع. وحوريه ليا بنيتي نبرد فيه غديدي على هاد الشيء اللي دار فيا، حورية ليا ولا عليك. حبقاو الاتساع، ما قاد على المشاكل معاكم، ما قاد على صداع، خليني مني ليه، غوريه ليا ها العرب بنيتي اللي ما وريه ليا. شوفي الحل ماشي هو دابا نمشيو ليه، الحل نهضروا مع هاد الدريه هادي اللي راسها خاوي ما فيه حتى شي حاجة، غادي نهضر معاها وتجمع راسها وتوقد وتعقد راسها. راسها الوقت قالت والزمان ما لك بغاوش بحال ما هكا خاوي. قالت لك راسها خاوي، هادي هي اللي كتهضر مع الدراري راسها خاوي ولا راسها عامر؟ ها كون كانت راسها خاوي كون مشات قلبت على خدمة، كون مشات دارت شي جريه بحالها بحال لالياتها. انا قبيلة كنقول لها اويلي بنت فلانه، بنت خديجة، بنت حليمة، ولا لما بنت تعاود هادي. ها؟ زابورك حنينتي، لما تعاود زابورك هاد الهضرة زايدة ناقصه كتدخل هنا وكتخرج لها من هنايا. صنطي ليا دابا انا، صنطي انا غنجر لها لسانها وغنشوف اش باقا كتعرف، وديك باقا كتهضر معايا وديك الساعة غنقولها لك وسيري لها ندميها. اما دابا سيري دخلي للبيت. اويلي سيري اويلي خرجي وحدي، اويلي وحدي، اويلي وحدي، لما نقولها ولما نعاودها اويلي. فين؟ هاني. داير بخير. الله يحفظك. لاباس عليك؟ اش كتعاودي؟ الحمد لله. مالك كدي ديري بحال ماك؟ وراه خارجه خزنه، راه راك عارف راه سناء راه حرمت لي الخروج، حرمت لي كلشي. تما هاد السنة هادي خرجت لي من الجنب ولا شنو؟ والله العظيم وحق الله راه تي راه لصق خويا الخبار، راك عارف شنو كاين. خوك شا هو؟ خويا تا هو راه غيحبس عليا كلشي. الا بالله. بغيت غنعرف التريكه ديالكم مالهم معايا، انا بغيت نعرف مالهم معايا. وراه ما بغيتي دير حتى شي حل، اش غندير لك؟ ما درتي شي حل. واقف في راس الدرب ما كدير حتى شي حل، لا حول ما زدتي حتى شي حاجة، ما نقصتي حتى شي حاجة، شنو هو؟ راه بصح ما درتي شي حاجة باش باقي ما واقف درتي بلاصتي، والو. راه ما درتيش شي لعيبة. كتبقى عاطيها ما عرفتش درب في راس الدرب ما عرفتش. اش عطاها؟ واه شوف تا ما بغيتي دير حتى شي حاجة، ما بغيتي تقاد معايا حتى شي حاجة. دابا تجيني من الاخر تبقاي الهضرة ديالك، تجيني من الاخر شنو باغي؟ عوفير. زيدي شنو اشنو؟ الله يرضي عليك العوفير. يلاه غادي تسمعينا غنقول لك واحد جوج كلمات بلا ما غنبدا نتعصب معاك. شي ديك السنة شي لما فرقاتنيش غتشوف معايا الاخر، انا دابا قلتها لك. وداك خوك يبعد مني تا هو، ولا غنولي مطيح شي روح في الدرب هذا. العوفير. يلا دابا سيري حسبي الدروج. العوفير الله يهديك. يلا يلا غنبقى مطول معاك في الهضرة بزاف، سيري انا سخفان، سيري. ما ديرش هكا العوفير. دابا دويتي معاك قلت لك جوج كلمات. دابا دير معنا شي حل. اين حل بغيتي؟ وشوف تا اللي بان لك اللي اين حل غيسلكك بغيتي؟ ديرو. اين حل؟ يلا دوي معايا اين حل بغيتي؟ يلا عطيني حل. وهي نجي تا هي لداركم. سنة ما كتحمل. راه هي ما بغاتنيش هذيك العقروشه. ها؟ نديرو شي حل انا وياك. اشناهو؟ نهربوا نديرو فيلم تركي. زيدي شنو هو؟ خاصك تصبري ولا باش غتبيني لي بانك راه كتبغيني. وشحال حنا صابرين العوفين. عرفتي شنو هو؟ الراديو ديال الصباح وكيسقل وانت ما بغيتيش تسقلي. دابا راه قلت لك جوج كلمات، هذيك سنة نسيها شوفيني انا، وداك خوك تا هو نسيه وشوفيني انا. المهم خليني انا غنعرف شنو غندير. يلا صافي انا غنمشي. يلا سيري. يلا الله يعاونك. يلا. وراق لي على سنة ويلا بقات فك. هاي. انا نشوف كيف ندير ونخرج عندك صافي. بلاتي راك عارف راه كاينه ديك السنة عاوتاني وما عاوتاني قهرتني والله الا قهروني وحق الله ما عرفتش من حل غندير. واخا صافي فين غنشوف، انا غنشوف كيف غندير. انا نعيط لك اختي ابتسام. يلا سير اختي، يلا bye bye. ابتسام كنبان لك انايا دايرة رضاعه تكذبي عليا في وجهي. انا من قبيلة وانا واقفة كنتصنت لك. اش بغيتي ديري به باش نافعك؟ مالك شنو أختي؟ كتستافدي منه؟ مالك اختي مالك؟ شوفي اختي ما فهمتكش والله ما فهمتك ولا بغيتي تفهمي. يا حاضياني حاضياني. ماشي حاضيك، ماشي في مصلحتك. واش نتيا قريتي وما خليتي ما درتي باش تمشي مع واحد ما خدام مردام تولي اخرتك دايرة عكفه وتشاد لابسه كلاكيطه وتابعه في الزناقي؟ واختي راه على كنبغيك. مصلحتك، على مصلحتك. الله يهديك، انت راه ما خدامش لك. كندوي معاك سنة. واش انت عارفه عالمه بشي حاجة؟ ما بغاش يجمع راسو. كون كان كيبغيك غيتصنت لك، حيت اللي كيبغيك في هذا الوقت كيدير بهضرتك، كيدير بحسابك. متفقه معاه. ها يعني هو ما تيديرش بحسابك وما كيديرش بهضرتك، donc ما كاين والو، كتخوي الماء في الرملة، راه غتعيشي العذاب. انا ماشي ضدك، انا بغيتك غير الخير. اش كنبان لك انا؟ كنبان لك انا ما عمرني عرفت شي واحد ولا دويت معاه؟ حتى انا كنت كنعرف واحد وكنت كندوي معاه، ولكن ما خدامش ليا، ما عندكش معاه مستقبل. فهميني فين كندوي لك. فهمتك اختي. واش غندير اختي؟ طيب اش عندك شي حل؟ اختي الحل غتدوي معاه جوج كلمات، بغى يدير بحسابك مرحبا، ما بغاش يدير بحسابك ما عندك ما ديري بيه، سالينا. حيت هاد الزمان كنهضر معاك كنشوف في دوك الشوفات. انا اختي كنشوف راه هاد الزمان صعاب، راه مش فات الوقيته اللي الانسان كيعيش حياته وكتزوج بداك الانسان اللي كيبغي. راه هذاك الشيء اغلبية la plupart ديال الطلاق كتلقاي غير اللي كيبغيو بعضياتهم، اللي مدوزين قصة حب هما اللي مطلقين. اما اللي مزوجين على الصح زواج عادي، شتيها بغيتي المعقول، بغيتي دير وليدات، بغيتي دير دارك ودير مستقبلك، كتمشي تخطبها ولا تخطبها لك امك، ما كتعرفها ما كتعرفك. اما دوك اللي كيكونوا مصاحبين وكاع المرمى مجرجين في الدروب، من درب لدرب، من زنقه لزنقه، ما كيطفروش، كيف الاخر حتى كتلقاهم في المحكمة. دابا كتساوي معايا. واختي راه دلع، ما عندي ما نقول لك. حتى انا راه انا كنبغي اختي وكيبغيني، اش غندير؟ راه ما عندي حتى شي حل. عييت ما ندوي معاه، السي العوفي دير شي حل، هادي ما عرفتش اختي. اش بان لك؟ اش بان لك؟ ما وانت دابا اش حنا غنديروا واحد plan زوين. اللي هو قولي سيري لي. عندو دوي معاه، اييه. قولي لها كنتي باغيني، جي للدار دير شي حاجة، خدم، بين لي انك بصح باغيني وغدير مستحيل على قبلي. ديك الساعة الا دار هادشي عرفي راه بصح كيبغيك، وإلا ما دارش هادشي عرفي راه مراهقة وشاد ديك الستون. فاهمين؟ فهمتك. ويصوب الله اختي، يصوب الله. الله يعطيك عقل وسيري جمعي راسك. سلام كبيدات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ انا جديدة معاكم هنايا. انا سميتني سناء، عندي 38 عام. وسلام. مزوجة. انت اش كديري؟ انت اش كديري؟ ويلي ويلي، تحبسي تحبسي. واخ. ويلي وحدي، انت اش كديري؟ قولي لي اش كديري. فين خليتيني تبديت ومشيت تما جيت غوتي. انت شنو هادشي اللي كديري؟ ياك قلت لك ما ديري حتى حاجة. ما لحتش. انا وثق لك الخبار، انا اللي وثق لينا الخبار، مشينا فيها انا للديله. خالتي انا راه ما لحتش فيديوهات، انا راه غندير ال live ولا غنسالي غنمسحو. كيفاش ال live؟ يعني غادي غنهضر مع الناس على المباشر، غنسالي بحال ما كاين والو. ناري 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 ناري، وثق لك الخبار، ناري مشيت فيها لا انا لا انتيا. العار ما حيدي داكشي ومسحي داكشي، راه جاي، راه سمعتو غادي يجي، وانتي مسحي داكشي. بغيت غنسولك واحد السؤال، هو كيغبر ب3 ايام ب5 ايام ب10 ايام باش غيعرفنا حنا كنديروا هاد ال live وباش غيساقنا اخبار؟ وزيدون انا شكون اللي غيدخل عندي؟ باقا جديد هادشي. ها بنيتي الله يهديك، هاودني منك، انا تبريت منك، انا ما نعقلش عليك، هاودني منك. عرفتي الناس شحال كيدخلوا ديال الفلوس، وشي هو خدمته على قد الحال، وشحال من حاجة كتخصنا، ولا فات مشيتي قلتي لي راه فلوس اللي بغينا كيقرر لينا دوك الحجبان كيولي فيه 10. علاش اخالتي؟ اجي نديروها بيناتنا وانا غنديرو قدامك، ما غندير حتى شي حاجة حرام، ما غنتعرى، ما غندير والو. نهضر مع الناس يدويو معايا ونديرو حوليه في الهدايا ونخرج دوك الفلوس من الويسر، ويا دار ما دخلك الشر خلاوها المصريين، ولكن غيبقى هادشي بيناتنا. ها بنيتي انا راه خايفة، وعارفه السيمو ما يرضاش، وعارفه السيمو قبيح، راه شدني يقتلني لا انا لا انت. ها العرب بنيتي لما ما حلوهاش انا عييت ما نسمع لك. صنطي خالتي دابا هذوك راه فيديوهات، الا شاف شي فيديو ما يعجبوش الحال. انا راه غندير live، راه غندير واحد نص ساعة ولا ساعة وغادي نحيدو بحال ما عمرني البنت. واش هذاك الشيء كيتمسح؟ كيتمسح كيشوفوا حد. بحال دابا انا هازه التليفون كندوي مع الكاميرا في الواتساب، كنهضر معاك كنتجاوب انا وياك، كنسالي كنقطع، كتبقى شي حاجة لا وراه بحال هكاك. انا ما غنحطش فيديوهات، وزيد ما داخلش بسميتي، داخله بسميه اخرى. ولكن بنيتي راه كتباني، راه وجهك كيشوفوا الناس. ايوا انت شكون اللي غادي في الدرب؟ عندنا الدرب فقراء، هذا الدرب هذا يتفرجوا فيك يخسروا عليك connexion، مخير فيهم كيشارجي 5 دراهم. الله يهديك اخالتي تاتي، شوفي انا راه فكرت في هادشي وعارفه راسي اش كندير، وان شاء الله ما غيكون حتى شي حاجة اللي غترجع لينا بالضرر. ودبر راسك، انا بريئة منك، يدي فوق راسي، انا قلتها لك من هنا. شوفي انا نكر، انا راه نكر، كتعرفيني انايا، انا طلعت معزة نزلت معزة، ما شفت ما ريت. وصافي خالتي تشوفيها تبعيني ان شاء الله غيكون الخير. وزيدوا حنا كاع دخلنا الفلوس وهو غيشوف فلوس مترتره راه غيسكت. احياي تورينا انا السيمو، ويلي بنيتي سيمو راه قبيح. سلام. لا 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 ما ندير دايرين بخير، لاباس عليكم؟ الحمد لله. كنسكن في كازا. جات معاك اخويا تسركل، سبحان الله العظيم. دربنا. دربكم. وهاد دربكم ما كيقولوش لك الناس الله يعطيك شي خدمة، الله يعطيك شي بلاصة فين تغبر، ما كيدعيوش معاك ولا يدعيو عليك؟ كنت كنشوف السماء. بغيت نلقى خدمة، ساعة لقيت كمارتك. ايوا خويا، منين لقيتي كمارتي اجي نعاود لك انا شنو طرا. يا غتبعد من هاجر. الاولى ما غتبعدش منها، اقسم بالله حتى داكشي اللي غنقولوا لك ما غاديش نعاودوا لك قبل ما نمشي نقولها لراجلي ويجي يفرج فيك الدرب من الراس للراس. ساليتي؟ ساليت، لا ساليت هي موتي. ساليتي؟ هذيك الدريه ما غنبعدش منها. علاش اخويا، اش بينكم؟ ثاني حاجه، واخا تبقاي ترطاي وتنزلي لهادشي لهذاك راجلك، هذيك الدريه اللي غادي ندير شي حاجة اخرى. ما عمرك غتديها. انا نقول لك واحد الشيء. علاش؟ لان هذيك الدريه باقا صغيرة ماشي ديال الزواج، وكالا بغينا نزوجوها خصنا نزوجوها بشي واحد اللي يكون خدام ويكون شبعان قرايه. على حين الدريه قارية وكشي راجلي انا سبحان الله العظيم، ديك القراية اللي قرا ال niveau ديالو هو غادي وال calculatrice كطيح من تحت منه، بحال كنت ما كتعرف لا الف لا من الباء. واحد ال CV ديالو عاد موز الزريعه، غادي قرايه هذيك. حتى سيري كدوخي عليا ولا مالك؟ اللي كيعلي قاري ولا كيجيبها بجيبو. جينا من الاخر، شنو باغي العوفير؟ حتى انا قلت لك انا غادي كنشوف في السماء، غادي في طريقي، انت اللي جيتي عندي شنو باغي؟ بعد من الدريه احسن. يلا واخا غنبعد من الدريه. انا راه جيت كنهضر معاك بالتي هي احسن على حاجة وحده. ما تحطيش عليا يدك حيت ودوي معايا دابا. دابا الدرب غتبقى تحط عليا يدك يسحبوا شي حاجه. حيت دوي انا معايا. خايفة على راجلي من المشاكل، حيت خفت يفوت فيك شي دقه وهو اللي غادي للحبس. راجلك كونان؟ لا، توم كروز. توم كروز، سبحان الله، كيدريني الحديد. سيري سيري، اللي كيبان كيدريني الحديد كيقتلوا الحديد. كيبان لي انت اخرتك غادي تاكل شي صرخة وغتخوى هاد القنت والله. يلا bye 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 يا الحاجه، bye bye. اول على ماركة كبير، فرق بنتي، فرق بنتك، سيري راهم فرق 60000 واحد الا بنتك. المهم هذيك الهضرة اللي قلت لك قبيلة راه هي اللي كاينه، درتيها معايا مرحبا، ما درتيهاش معايا صافي راه انا على حق. اللي معاك كتهضري مع من؟ الو دوي دوي يا ولد الحرام، سير الله يلقيها لك. حيدي حيدي يا ولد الحرام، حيدي. ولا شوف انت والله ما تفرق لي بنتي، يا تنصيفط ابوك الحبس. راه كنبغيها. والله يا امك، واخا على امك، واش اشنو داكشي اللي واخا. انا غنوريك، انا غنوريك، انا غنوصلك، انا غنوريك، ها انت غتشوف راسك. التليفون. انت حيدي يا بنت الحرام، انت حيدي، سير الله يلقيها لك. والله يا امك ربقاتك. ادوي يا بنت الحرام ادوي، والفتك ادوي عليا ادوي، ياك كنتي كتقولي لي حنا ما كنهضر مع حتى وحده، ما كنهضر مع حتى وحده. فهمتيني؟ شوف فهمك الله يفهمك. يا بنت الحرام والله يا امك ربقاتك. بلاتي عليك، بلاتي انا جاية. يا ربي دير لي شي تاويل يا ربي، عييت من هاد العيشة والله الا عييت. بلاتي. السلام عليكم، كي داير اختي صوفيا؟ بخير؟ دايرة لاباس؟ بخير هانيه؟ الله يحفظك اختي صوفيا. دخلوا، مرحبا بكم. الله يحفظك اختي صوفيا، بارك الله فيك. شنو الاخبار؟ مع الوقت اختي والخدمة والجري. كيبغي يجيبنا بزاف. المهم اختي صوفيا، دابا انا راه جبتها خليتها عندك ياك، نمشي نقضي واحد الغرض تنجي ونديها. وينك؟ نوضي جيبي كاس الماء. علاش؟ نوضي عطشت. سير جيبي. نوضي ما تصنتيش. عرفتي اختي صوفيا، ديري به تليفون وتشوفي، راه ما نكذبش عليك، انا راه ولات تخلعني. عارفه انا ما عنديش من داكشي ديال التليفونات وداكشي ديال ال social media. لا. صافي. لا ما تخممش، شكون هذا؟ تكون شي حاجة قولها لي. لا صافي، هو اللي اختك انا. صافي. اصلا ما فيهاش هذا الشيء. لا راه بالي ولا فيها راني شاك، ما نكذبش عليك، ولكن راه خصني نحصلها. الا بانت لك شي حاجة خوك انا. لا صافي، كون هاني. عارفك عزيزه. صافي، ربي عليك. يخليك. نقول سير، والله كون هاني. كاين شي حاجة قولها لي، ردي لي البال، شوفي معاك كدوي، معاك كتهضر، شنو كدير داك التليفون. صافي. وشنو كتساي. صافي. صافي، كون هاني. انا راني نرد لها. الغرض وغادي نرجع. صافي. صافي، راه بحال اختي. ويلي اختك انا يا محمد. يلا. يلا سير اخويا، جلس شرب شي حاجة. لا لا صافي. يلا سير، الله يعاونك. منين نتوما يجري عليا؟ سلام. تقولي لي انت اش دايرة يا مسخوطه؟ ما دايرة والو اختي. علاش راجلك عباك وسط دايرة شي زبله؟ قولي ما لي. دايرة حتى شي حاجه، غير هو شافني ديما كنبقى نتفرج في التليفون، كيبدا كيسحب لي انا غنبدا نلوح فيديوهات وما عرفت شنو هو. انا شافك كتفرجي في التليفون، ما يمكنش السير كيوصل لك اختي ويعاود. سمحي لي، هذا الشيء كاريتو. والله ما دايرة شي حاجة. سناء. والله ما كاينه حاجة. شوفي فيا بحال ما كنعرفكش انا. كاين والو، كاين والو صافي. قولي لي دابا. وكان شي حاجة غنقول لك انا، راه هو راك عارفه كي داير، صافي شوية فيه. هو ما كاين والو صوفيا، هو مشكل. هو داك النهار الواتساب كيقول لك الواتساب ما ديريش فيه ستوريات، ما ديري غير ديري داكشي ديال الدين، ديري داكشي عادي، ما ديريش فيديوهات ديالك، ما تحطيش تصاورك، ما تحطيش، ما ديريش، ما تخرجيش، ما تفعليش. واخشي راجلك صاحبتي من حقه يغير. ايوا الا صاحبتي عندو هاد الزين كامل والتباته ما يغيرش عليك. ولكن شوف بغيتي جامع قالت تبغي تبغي والله حتى شافك درتي شي حاجة. ما كاين والو. التليفون وهادي وطاطا انا شاك فيها، انا اللي مسخوطه. شوفي شي هو راك تعرفي ملي كيكون بنادم كيديبلاصا بزاف كيكون فيه الشك، كيكون مريض، حقاش كيشوف العيالات اش كيديروا، كيشوف والله ماشي كلشي بحال بحال. لا اختي سمحي لي، حوته وحده كتخنس الشوارع. وانا مالي نغص عليا حياتي؟ حتى داك المتنزه ديال نتفرج في التليفون تا هما يحبسوا عليا. تفرجي ولكن ما تلوحيش في تصاورك في ستوريات وداكشي ديال الفيسبوك والانستغرام وتخربي خاطينا منه. صافي تزوجتي جمعي راسك. ياك. اختي اختك انا سمحي لي راه واش هو مشى؟ خير مشى قبيلة وشربي الماء. انا جاية. ويلي هاد المسخوطه هادي اللي واقيلا دايرة شكاية تحت، ما يمكنش راجل كيوصي عليها ويعاود. سناء مالكي؟ مالك اختي؟ الشك ما بيمشي هذيك مالك؟ من والو. كيفاش ما مالك والو؟ الشك ها بوحدك اختي كتلوي، ما فهمتش. مالي حتى شي حاجه، كنفكر خوك هاد المرة طول. وشوفي اختي راه ندوي معاك بيني وبينك. بيني وبينك ما كاين معنا حد. سمعتك البارح دايرة ال live، ما بغيتش ندخل عندك، ما بغيتش. انا live؟ اش من انا live؟ كدوخي عليا انا. وشي دابا ما بقيتي ما ديري، قلتي اجي نشد بها الستون. راه واقيلا بنات الوقت صاحبتي حتى حنايا. كيفاش؟ كيفاش؟ شرحي ليا. اختي درت ال live. اه درتي. درتو داك النهار، قلت لخالتي، قالت لي لا بدك تقوليها قدامها. ماشي نقول لك بيني وبينك، دخل شي حاجة ولا والو؟ انت راه دخلت فلوس، دخلت 5000 درهم. وشنو؟ ما شنو فلوس؟ ما شنو؟ ونيري سكتي تتي مصيبه، قال لك ما بان فيك والو يا صاحبتي، ما درتي بوتوكس، ما درتي filler، ما درتي. المهم انا غنمشي ندير داكشي، انا راه كنعاون راسي. الا بغيت نمشي نشري ليا شي سلسلة، شي بيجامه، شي دبليج. السين ما خفتيش؟ بصراحة هذه ثالث مرة كنديرو، عمر ما حصلني. ولا حصل. عمر ما غيحصل الا ما قالوا لي الفين. وعندك شي تقوليها لي؟ لا مالي انا دريه صغيره. سبحان الله. هو بيني شوية الفلوس. غادي نبيع الفلوس، ولكن كنتسنى ماما تخرج تمشي للسوق باش نمشيو نجيبوهم من الويستر، حيت ما نقدرش نخرج وهي كاينه في الدار. راه موصيها سيمو، قال لها ما تخليهاش تخرج وحتى انت وصاها. ولكن اختي ما عندنا ما نديرو، غادي نصبرو تمشي للسوق ونمشيو نجيبو الفلوس. صراحة. وديك الساعة نشوفو واش غنديرو بهم. عندك تشري شي حاجة اللي باينة. لا لا لا. السيمو راه فيلي. راه ديال 60 ريال. داكشي علاش قلت لك انايا واش سيمو ما كاين عارف ولا ما عارفش. عارف، هي بغيتي صيفطني دار امي. عندك الزر ما عندوش تيك توك. ويلي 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 ويلي، كان عنده تيك توك. هذاك الشيء علاش انا ما قايله ليه والو. ديك النهار التصويره ديال ولا لي على حاله. زايره صاحبتي. اختي قلت لك مرت خويا زعما. وراه مرت خوك بحال اختك، نتسارو انا وياك، نتحابوا انا وياك، اللي تقالت تخفاف عليا. ودابا السفر ها داخله، ولا مرة مرة نشريو داكشي انا وياك. وانت تخبى داكشي انت. انت ناس خالتي وجي عندي البيت نديرو انا وجلسي حدايا وتشوفي شحال تاع الهدايا وشحال تاع الكادوات وشحال تاع الناس كيهضروا معاك وشحال تاع بنادم كيدخل. اسبوع. بصراحة ما وصلنيش السبع، ولكن وصلني ديك الحوته وداك الدراري اللي غادي. صافي انا معاك اصاحبتي. وما دوك الوريدات ودوك اللعيبات ودوك الحوته ودوك اللعيب، المهم 5000 درهم خاصني غنخرجها انا. واش نخرج تخرج خالتي. صافي انا معاك صافي. وعندك تمشي تفضحيني. وبلا صاحبتي. راه واخا خوك كيجي كيحل فمو كيبدا يغوت، ولكن راه كنعرف نسكتو. صافي كوني هانيه. سكتي على خالتي خارجه. صافي سيري نسالي. اجي تي صبنتي تريك ولا شكون؟ هي هذا اللي صبنت. وشوفي هاد الطبعة ما بانتش لك. والله ما رديت ليها البال، راك صابون الحجر. في صابون الحجر ديك الماكينة نشريها بمليون، انا ما تصبنيش فيها الماكينة راه كدور كيحيد كلشي. بالك السي محمد دابا عاوتاني. كيفاش مالي؟ واش انا نمشي بحوايجي مطبعين؟ بالك معايا الشكولاتي شاد معايا هاد الايام، ما فهمتش. كيفاش شاد معايا هاد الايام؟ اش شاد معايا دار ليا العقد. مالك؟ راه خوك انا. وبزاف. كيفاش بزاف؟ بزاف عاوتاني. رخي عليا شوية، ما كنحملش، راه قلت لك ما كنحملش اللي زير عليا. انت ما عرفتش منين شدك انا مني بغيت نتزوج قلت يا خويا ما تقلبش عليا وجهك وخليني اخويا نصب لك حوايجك وهذه وتجي المراة ما تديكش عليا. مني دابا انا تنخليك هكا وليتي تقولي دير ليا ها دابا ملي غنشدك انا؟ خرجي سوق هادشي خليني منين مرتي مزيانه. لا واخا. اشنو ولا واخا؟ غنخليك منك ليها. شكون تردي لي الهضرة؟ ما فهمتش انا هادشي ها؟ وليتي تردي لي الهضرة؟ ما كررتش هاك الهضرة السيم. واشنو؟ واش كنت تبدلتي معايا ولا تيدار ليا؟ هذه اللي ما بغيتش نسمعها انا اللي تبدلتي. قال تزوجتي وتبدلتي ياك؟ كنتي بغا تقولي لي. اي تزوجتي وتبدلتي. ياك؟ كيفاش بغيتي نقول؟ خويا راه باقا صغيرة. لا ما عرفتش شي حاجة راه تعرف لها مرتك. هادشي اللي بغيت نسمع منك انا من الاول، اللي ما عرفتيش ليه تعرف لها مرتي، ولا لا مرتي اللي كتعرف كلشي. انا خرجي سوقي دابا مزيانه مزيانه، بغيت تجي منك انا مزيانه دابا. مزيانه، ها هي جات من عندي. مزيانه لك دابا؟ مزيانه. ارتاحيتي؟ ارتاحيت. والحمد لله. يلا خرجي من الكوزينة. يلا. ما تبقايش تدخلي ليها، سيري لبيتك. مزيانه، سيري سدي عليك. الحياة كي دايرة، بالسلامة. شكون؟ دخلي يا خالتي، راه الباب محلول. صوفيا. خالتي لاباس عليك؟ فين هي سناء؟ الله يفدك معاك. ويلي خليتيها بوحدها، ويلي. خالتي بوحدها، مالي دريه صغيرة بلاتي. شكرا شكرا على الورود ديالك، شكرا. انت اش كديري؟ تحبسي تحبسي اناري، ياك قلت لك ما تقربيش للتيك توك. زيدي زيدي زيدي، جلسي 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 جلسي. لا لا فرحي، وراه كديري التيك توك ناري، وثق ليها السيم والاخبار. وياه وياه. حولك الضحك واش تجي من قديه والدوبات واللبس والشانيل، فين عمرك اختي شريتي شي فلوغ؟ شنو وقع؟ شنو وقع؟ ما كان هو ما عمرو غيسيق الخبار. وكنقول لها ويسيق لك السيم والاخبار، يا اختي غتخرج عليا. اللي غتخرج عليا انا اللي وصلاني عليها. ناري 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 ناري. وخالتي ما كنخرجش بوحدي، كتخرجيني جبتيني حطيتيني ومشيتي قضيتي غراضك، ياك هو صافي. وما تقربيش للتيك توك عباد الله، ما تقربيش لل portable. شي ما وحنا عيينا غتشوهينا. معاك، وانتي داكشي اللي في راسك في راسك. واختي هذا لا قهرتينا. راه ماشي فيديوهات كيتلاحوا، راني كنهضر مع live صاحبتي، live. وهضري معاها، شنو هضري معاها. مزوجه ما كتسمعش شنو كيعاودوا، ما كتدخليش عندك التليفون، دخلي قراي شنو كيقولوا على العيالات المزوجين اللي كيديروا ال live. واش انت مريضه ولا شكون مالكي؟ غيقولها لي اصلا؟ قالت لك شكون غيقولها لي؟ هي دايرة بام في العالم كامل، كلشي البشر كيشوف فيها. كتمشي privé هذيك، كتمشي تهضر. ما عرفت. لا لا لا. معاك كتهضري، انت معاك كتهضري. والله خالتي ما كندوي مع شي. شنو درتي فمك كياكل كدير التهراس؟ واش هذه اللي كتقول لك ما غاديش يعيق بيا راجلي، اذا كدير شي مصيبة كحلة كاينه ولا لا؟ واحد الكلمة، انا كندير ال live وكيبقاو الناس يلوحوا لي الوريدات والقلوبه وكيلوحوا لي داكشي ما وكنمشي يمكنش نصرفهم. صاحبتي كنصرف الدوبات الفلوس. وداكشي كامل. ما يمكنش ما يمكنش. ورده ورده دايرة 10 ريال. وصافي انت ما تحكريش ما تحكريش. سمحي لي اختي، انا ماشي معاك، انا مع الحق. كيفاش ماشي معاك؟ سمحي لي سناء. اختي انا راه يدي فوق راسي. انا ملي كتشدي، ملي عطيتك داك النهار 10000 ريال ولا عطيتك 20000 ريال شديتيها وساكته، وانت نهار شديتي الفلوس هدا وساكته، وما كنتش كتخرجوا فيا سمحي عيني. لي انا ما عرفتش كدير هذا الشيء. أنا قالت لي شنو هاك يا عرفت؟ خالتي ندور معاك، قلت لها اري بسم الله. وانا فلوس كيطيحوا عليا من السما، ولدك راه كيخرج كيخليها 20 درهم، ولا كنسافر 10 ايام كيخليك 4000 ريال على مصروف الزين ديالو. انت شنو نهار وقبلتي عليه؟ علاش؟ دابا شنو باغي تسرقينا معاك ولا شنو؟ دابا تصنتوا ليا صافي صافي، نقلبوا الساعة 9 يلا. شي نمشيو راجل لخالتي ديال تعطل. الصداع. ما غيقولها لي حتى واحد. يلا خالتي نمشيو يلا. اختي حاضره شاهده، انا يدي فوق راسي. حيدي اختي سناء. ياخ شحال فيكم ديال النقير، اوف. اش غندير دابا؟ جاي نعسو ندير ال live. جيتو ما عيطتيش ليا؟ عاودتي راس تاع الراس الخدمة، شوف شحال من appel، شوف شي شحال 30 appel. وعلاش ما كتجاوبش؟ ما بغيتش نجاوب، هما طلعوا لي الدم ما بغاوش يزيدوني. فلوس. ايه بغا نضرب لي تما فابور انا. خويا قلت لك نخدم معاك ما بغيتيش. اخر مرة باقا تجيب لي هاد الهضرة انا نقول ما لك. كنناقشوا. اخر مرة باقا تدوي معايا في هاد الموضوع. صافي سيدي ما كاين ما كاين، انا غير بغيت نناقش معاك وصافي. شوف شحال عندنا العيالات كيخدموا، شوف شنو بنت لك انا ها؟ صافي ماشي مشكل، دير بحال ما قلت لك والو، دوزها بجغيمه الماء صافي. غنجبد معاك واحد الموضوع تا هو خفت نجبدو معاك ونوليو عاوتاني في شي حريره اخرى. فلوس راه ما عنديش. اسيدي انا باغا منك فلوس. اشنو؟ واحد خاينه كيبدا يتبع اختك وتيتبسل عليها وكلا لها دماغها كيفاش؟ واحد خاينه. شنو كنتي كيدير؟ كان كيتلقى ليها ودابا ولات كتهضر معاه. اها. وانا عييت ما نصح نقول لها ما خدامش لك، لا بغا كيجي للدار، ومشيت ليه حيحت عليه غسلت. شنو هو؟ كيفاش مشيتي ليه؟ مشيت ليه حقاش كيفاش مشيتي ليه؟ فين مشيتي ليه؟ سي موافق. مشيتي ودويتي وتشاورتي معايا؟ لا واسمعني، وانت ما كنتيش، وهي الدريه ولات تخرج كتعطل، واش هي انت زيدي. ما كاينش. كملي كملي كملي. درت لي الشوه، قلت له اقسم بالله تنجمع لك الجوقه بعد منها. قال لي ما سوقكش، كنبغيها ونتزوج بها بغيتي، وانت غا ما سوقكش غا مرت خوها. وقال لي مالك امها، وجلس كيغوت ويعاود. يا سان رجلك طوال وليتي تخرجي وما كنتي في تقوليش بلاصة ليا. سيمو 3 ايام وانا وسامع هادشي على اختي وساكته عليه، تا مشيتي عدو، علاش ما تقوليش ليا من الاول؟ انا نشرح لك. ما عندك ما تشرحي ليا دابا اللي عطى الله عطاه، شكون هو تخيلو؟ ولد السونطراوي. هذاك هو شمو وديتي هي مسطيعه في الشمكاره. فين هي؟ فين هي؟ انا عيرتها. فين هي؟ وقلتها لامك. فين هي؟ في البيت. في البيت. انت بغيت تصنت بلا صداع، ولا ما بغاش لك. الشوارب ديالك نحيدهم لك. هاي. يا الله، جينا نهضروا معاه ولينا حنا ناكلوا العصا. داكشي اللي قالت لي سنة بصح. ودوي. لا ما كاينش، ما شنو اللي ما كاينش؟ شنو اللي ما كاينش؟ اش قالت لك سنة؟ قالت لي سنة كتعرفي شي واحد داك خاينه داك ولد السونطراوي ولا مات ولد الهونطراوي ولا ماشي يقولوا لي. لا، ما كاينش هادشي اخويا، والله ما كاين. شوفي فيا، شوفي فيا، قولي لي ما كاينش. لا خويا ما كاينش. اش قالت لك؟ اش قالت لك؟ كتكذبي. لا خويا ما كنكذبش، كنقول لك اللي كاين. ها انت خويا ما تضربني ما تقيسني ما والو، والله ما كاينه شي حاجة والله. علاش ربيتك انا؟ ربيتك على الصراحة ياك؟ ياك ربيتك على الصراحة. اييه. علاش تكذبي عليا؟ وخويا راه هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي كاين. شنو اللي طلع؟ لا عافاك. انت شنو اللي طلع؟ عافاك عافاك. سمع التليفون غنديه. لا. وغادي تمشي. نمشي راه والله يمك تخشي لك في وجهك وحسابي معاك هو الاخر. سمعتيني ولا سمعتينيش؟ انا جاي يمك. يا ربي يا ربي، اش هادشي؟ يا ربي يا ربي، اش درتي ليا؟ اش درتي ليا؟ اش درت في حياتي يا ربي؟ اسمع، انا نقول لك واحد جوج كلمات ديهم معاك غادي غير الا ما فتيش عليك خوادريه انا وياك غنكونوا في محضر واحد. دابا راه دويت معاك راجل، سمعتيني؟ المرة الجاية غنتشوه انا وياك، غنوصلوا انا وياك لشي حوايج عمرك شتيهم. يلا سير صافي، سير دويت معاك. شتي وقفتي لي هاد الوقفة. اسمع، انا غنقول لك واحد جوج كلمات. انت شنو بتصاحب معايا ولا شنو؟ ما باغي نتصاحب معاك ما هو. راه دويت معاك دابا انا. دابا اسمعني. اسمعني اسمعني، حنا راه عارفين هذيك اللعيبة ديال كوتو كوتو احمد وديك الهضرة ديال والو. انا دابا message راه وصلته لك، تبريت منك. المرة الجاية اما حضر واحد انا وياك. علاش انا دابا لا نقول لك ما واحد جوج تخلعني لا كلمات. بوشام لا بوالو وداك ما الشيء. خلاك بوشام با والو. اسمعني اش غنقول لك جوج كلمات انت تخشيهم تطانطو في راسك. خليتك كتهضر بزاف حيت اختك وكنبغيها، واخا تقشلني دابا. ما تبقاش تقول الكلمة ديال تنبغيها. اسمعني شي، واخا تقشلني دابا وانت ما عنديش كتبغيها مشكل. كتبغيها، حنا كاع تنبغيو. غتجي غتدق الدار وغتجي عندي وغتقول لي السلام عليكم، انا طالب ضيف الله وغنكبر بك. اما ديك الهضرة ديال الزنقة وديال كذا راه كاع تنعرفوا ليه. دابا انا جيت دويت معاك نيشان، المرة الجاية ما غندويش. حشمت نقول لك واحد الهضرة وحق الله، الله يشحشمش. انت اللي جي دابا كتبومبا عليا. سي شوف مرتك دابا فين كاينه. مرتك كتلعب كبيسو، راهي مدخلها لك راجل للدار ومقابلني انا. خشك بعدا راه مقابله انا، ما انت راه ما مقابلش مرتك. شوف شوف هذا. تعرف شنو تقول اصاحبي؟ تعرف شنو تقول؟ حتى تخرج على فمك. كيف ما كتسمع، انا دابا راه قلت لك مرتك مدخله واحد ولعبها كبيس ومن ورا دارك ملي كتخرج كتمشي للخدمة وكتصدرك بديك خشك، كتصدرك بها. سمعتيني؟ سير قابلو، سير قابلو باش تمشي تبدا تكبس. انا المهم انا مقابل لك خشك، عشان راجل وبوشام وما غدارش، ماشي بحال مرتك. طلع دابا دابا دابا، وانا راه وركت لي على الفوطونه. سير طلع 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 دابا، سير سير حي. بلاتي. السلام عليكم. عليكم السلام. داير اختي لاباس؟ الحمد لله. سناء فارس ياك؟ هي هادي. المهم راه جيت واحد الموضوع بغيت ندوي معاك. شنو هو؟ مرحبا. لا انا من واحد الشركة ديال الاشهارات وبغيت ندوي معاك في هذا الموضوع هذا. كيفاش جابني انا شي شركة الاشهارات؟ شوف خليني نداوي معاك في الباب. خويا ما كاينش راجل باش ندخلك. لا غندوي معاك اختي جوج كلمات وغنمشي. تفضل. المهم اختي كما قلت لك، انت عندك قناة طالعه في تيك توك، كطلعي لهم في اللايفات وعندك المشاهدة، وهاد الشركة بغاتك ديري معاهم اشهار وراه غيخلصوك مزيان. خويا انا ما نقدرش ندير هادشي. علاش اختي؟ حيت انا مزوجه وراجلي ما غيبغيش ليا هادشي. ياك؟ اه. ولكن شوفي، ولكن الفلوس، هاد راجلك انا غيشوف غتجيبي الفلوس، انا ما غيقول لك والو، ماشيني انا صيفطوني عندك وقالوا لي قناعة، حيت انت تبارك الله طالعه ومشهوره وكلشي كيعرفك، هادشي علاش بغاو دير هاد الاشهارات. ولكن الفلوس صحيحه، كوني هاني من هاد الناحية. لا ما نقدرش. اش كدير عندي؟ خويا ما فهمتينيش اخويا، اش ما فهمتينيش اخويا، اش كدير عندي؟ اش كدير هذا عندي هنايا؟ شكون هو هذا؟ شكون هو؟ ما راه بقى مدخله واحد، بقى مدخله واحد. شكون هو هذا؟ شكون هو هذا؟ عاد تشرح لينا، بلاتي تشرح لينا شكون هو هذاك اللي دخلتي. ما كنعرفوش والله ما كنعرفو. هو كان داخل وحده ودق عليا قال لي عافاك كاين اشهار ما اشهار. كاين سوكسي وهذا اللي تلاقيت معاه هنا، هذاك اللي تيعرف هاجر، هذاك الشمكه اللي تيعرف هاجر اللي قلتي لي، هو اللي قال لي راه مرتك مدخله واحد. ها دابا غتقول لي شكون هو هذاك ولا غنبقى؟ خالتي ما عارفه. شكون هو هذاك؟ والله ما عارفه، اقسم بالله ما عارفه. غنعطيك فرصة اخرى، شكون هو هذاك؟ شكون هو والله ما هذاك؟ كنعرفو. شكون هو هذاك؟ والله ما كنعرفو. وعلاش جا؟ وعلاش جا؟ وعلاش جا؟ زيمو طلق منها، طلق منها ولدي. موت موت. الحرا وليدي.